لا يرضى إلا بالأناقة وحسن المظهر، وعن البابيون الحمراء لا يستغني. لا يمكن إلا أن يكون ابن منطقة تبودة بسبدو بولاية تلمسان، أحمد بوعناني، أحد أشهر الراغبين في الترشح لرئاسية أفريل القادم. طموحاته كبيرة وخياله واسع. محبوه وداعموه يتسابقون على ملء استمارات الترشح ومنح إمضاءاتهم. وتقمنا الشبيبة راك تشوف فيها راها هايمه وراها كما راك تشوف، و ça fait plaisir grand plaisir ان شاء الله تكون الرئيس تاعنا، وماذا بك طونا تصفيقه حار على الرئيس. شكرا الرئيس، بارك الله فيك. برنامج الرئيس حميدة كما يحلو لأصدقائه تسميته طويل وعريض. 100 اورو تولي ب 700,000. هذا الشباب نعطيهم يديروا des kiosques، نعطيهم يديروا les kiosques، يخدموا les marchés، يبيع يشري، عنده la liberté totale à condition الممنوعات اللي ينطبق عليه القانون. ان شاء الله باذن الله راني داير 5000 ساكن في كل ولاية، كل ولاية. صلي على النبي، صلي على النبي. الديابه احنا نقضوا عليهم، الرشوة ما كانش، قال لك نعت الله وعلى الراشي والمترشي واللي بينهم. سمعتوا يا شباب؟ غادي نقلع عليكم البيروقراطية نتاع الادارات، انا على بالي بها. الرئيس ولا الوزير كي يجيبوه راهم يبنتلوا الحجرة والشجرة. راني هنا في سبدو على بالي comment ça se passe. وبصفته فنان كوميدي، خطابه الذي لا يخلو من المرح والدعابه كسبته شهره فاقت كل الحدود قبل الاوان. نقول لكم حاجة راها لاصقه، الا ما ولا ماشي لاصقه راها طايره. تحيا الجزائر. وعن منتقدي طريقة كلامه يرد أحمد وبالثقيلة. تفوتوا على واحد artiste سبحان الله، كيما البارح كان قال باللي في ال interview داروا معاه، شا قال لهم؟ قال لهم راهم وين هنايا المهرجين، خاطر علاش غير منا وراه يدافع على روحه. حظوظه بالظفر بكرسي الرئاسة حسبه جعلته محل مساومات عديدة، لكن كلها باءت بالفشل مع أحمد. حزب صغير ما باينش، ويعيط لي في التليفون نبيع له التوقيعات، mais هذا مرض هذا. سمعتوا الشبيبة، أنا ما ننشرق ما ننباع ما ننشرق، أنا راني معكم الشباب تاع 48 ولاية. روح يا الرايس رانا معاك، كلمات يرددها كل من يلتقي حميدة بالشوارع، فزادت طموحاته، ومن هنا بدأت الحملة.